السلام عليكم يا شباب. جزئية الريفريجرانت أو ريفريجريتور والهيت بامب كان الدكتور شرحها في محاضرة، بس يعني ما يعني كان شرحها سريعا كده. وإن ده الاختلاف الوحيد ما بين المنهج بتاع الميدترم والمنهج الكلي بقى، فأعتقد يعني لو حب يجيب عليها حاجة في الفاينل، فلو حد يعني المسألة معاه ملخبطاه أو هكذا، فده شرح سريع شرح بسيط يعني للاتنين مع بعض والفرق ما بينهم ايه. عموما الفرق ما بين الريفريجريتور والهيت بامب والسايكلز العادية بتاعتنا أو السايكلز العادية بتاعتنا هي ايه؟ إن احنا بننقل هنا حرارة من حاجة باردة لحاجة سخنة. وده طبعا احنا عارفين ان ده عكس الطبيعي، يعني المفروض الحرارة تنتقل من الحاجة السخنة للحاجة الساقعة على حسب السكند لو في ثيرموداينامكس. فاحنا عشان نحقق ده فاحنا على طول بندخل ورك، يعني بنعمل احنا بندفع ورك من عندنا عشان ننقل الحرارة من درجة حرارة أقل لدرجة حرارة عالية. طب الهيت بامب والريفريجريتور الاتنين بيشتغلوا بنفس الطريقة، يعني الاتنين بالنسبة لنا نفس الرسمة زي ما انتوا شايفين هنا كده. على طول احنا بناخد حرارة من اسمه ده من cold environment warm environment. ال QH دي بالنسبة لنا هي بتبقى ال Q lost، وال QL ديت هي بتبقى ال QN أو Q gained. طيب الفرق ما بينهم ايه؟ الفرق ما بينهم في حاجه اسمها السي او بي. الاثنين دول احنا ما ينفعش نشتغل معاهم بالافشنسي، عشان لو اشتغلنا بالافشنسي هتطلع اكبر من واحد وده ما ينفعش. فبنشتغل بحاجه اسمها سي او بي. السي او بي دي بتتحسب ازاي؟ زي ما كنا بنحسب الافشنسي، احنا عندنا الحاجه اللي انا عايزها او اللي هي المفروض تطلع لي على الحاجه اللي انا دفعتها. طب احنا متفقين ان احنا في الاثنين دول احنا بنعمل ايه؟ احنا بندفع ورك. فعلى طول هنا سواء انت شغال مع هيت بامب او شغال مع ريفريجريتور فانت دافع ورك اللي هو الورك ان. الورك ان انت المفروض تحفظه ان هو على طول تي اتش ناقص تي ال او كيو اتش ناقص كيو ال. على طول بيبقى كده يعني بغض النظر عن الجهاز اللي تشتغل عليه. طب الحاجه اللي انا عايزها بقى، لو انا بتكلم على الريفريجريتور فانا هبقى عايز ايه؟ يعني هل انا الحاجه اللي انا الريفريجريتور دي زي التلاجة، فانا مثلا في التلاجة ببقى عايز ان انا اسقع الاكل. يعني ايه اسقع الاكل؟ يعني ان انا اخد حراره من الاكل نفسه اللي هي بالنسبه لي هتبقى الكيولوست. الكيولوست دي بتبقى عبارة عن كيو متاخدة من الأكل مثلا اللي أنا حاطه في التلاجة، أو من الجو اللي جوه البيت لو أنت مشغل مثلا تكييف أو هكذا، ورايحة للفلويد أو ريفريجريتور اللي بيبقى موجود جوه أيا كان بقى تكييف أو تلاجة أو هكذا. فهي دي بتبقى لوست من الحاجة اللي أنا عايز أسقعها للفلويد بتاع الجهاز نفسه. فدي تعتبر اسمها ايه؟ كيولوست. ودي اللي أنا عايزها، دي انا عايز انقل الحراره على قد ما اقدر من الحاجه اللي انا بسقعها للفلويد، فدي بالنسبه لي هي الديزايرد اوتبوت او الحاجه اللي انا عايزها. ففي السي او بي بالنسبه للثلاجه مثلا او الريفريجريتور او الاي سي او هكذا بتبقى الكيو ال هي الديزايرد اوتبوت بتاعي. فانا ممكن هنا لما اجي اكتب سي او بي هتبقى بالنسبه لي الكيو ال على الورك اللي احنا متفقين هو كيو اتش ناقص كيو ال. فانت حابب تكتبها يعني بالتيهات تنفع برضه ان انت تقول تي ال على تي اتش ناقص تي ال، او كيو ال على كيو اتش ناقص كيو ال. طب العكس بقى في الهيت بامب، هو ده الفرق الجوهري ما بين الاتنين، ان ده شغال عكس دوت كاتجاه. الفرق ما بينهم ان احنا يعني ده الديزايرد اوتبوت هنا عندنا كيو لوست، وهنا يبقى الديزايرد اوتبوت بتاعنا اللي هو الكيو اتش. انا الحاجه اللي انا عايزها وانا في الهيت بامب دي تعتبر سخان، يعني اكني بسخن حاجه. فالحاجه اللي انا عايزها هنا او الديزايرد اوتبوت بتاعي هيبقى الكيو اتش اللي هي الكيو اللي هيلوزها الفلويد اللي ماشي جوه الجهاز بتاعي للمكان اللي انا بسخنه بقى، سواء انا شغال مثلا مشغل تكييف حتى في الشتاء بحيث ان انا عايز اسخن الاوضه اللي انا قاعد فيها او دفايه او هكذا. فالفلويد او الحاجه اللي بتبقى ماشيه جوه السايكل ديت هي بتبقى فيها حراره، وبتلوز الحراره ديت اللي هي بالنسبه لها تبقى كيو اتش للمكان اللي انا عايز اسخنه. فده بالنسبه لي ديزايرد اوتبوت، لكن الاثنين يعني نفس الحاجه، انت هتلاحظ ان هم نفس السايكل بالظبط. فالسي او بي بتاعي هنا هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى عباره عن كيو اتش على الورك اللي احنا متفقين ان هو ما بيتغيرش اللي هو كيو اتش ناقص كيو ال. طيب السايكل ديت بتبقى عامله ازاي؟ لو تفتكروا في بروجكت الفاندمنتال احنا عملنا حاجه زيها. هي بيبقى على طول عندنا الجهاز اللي فوق دوت بيبقى ايفابوريتور. الايفابوريتور دوت بالنسبه لنا لا سوري، الجهاز اللي فوق ده بيبقى كوندنسر. الكوندنسر ده اللي هو بالنسبه لنا حاجه زي كأنها كولر، يعني حاجه بتطلع لنا الحراره زي ما انتم شايفين هنا بتطلع منها كيو اتش. تمام، اللي هي بتبقى ايه؟ كيو اوت هنا. والجهاز اللي تحت ده بيبقى ايفابوريتور. ايفابوريتور بالنسبه لنا اللي هو زيه زي الهيتر بالظبط، برضه ايه بندخل عليه حراره. تمام، وبيبقى فيه هنا بامب دي اللي بتعمل الورك زي ما احنا متفقين احنا بندفع ورك. وهنا بيبقى فيه فالف
الفالف ده يعني بيبقى خاص بالبريشر، هو بيثبت الانسالبي وبيغير البريشر، بس هو الكنترول فالف اللي هنا وهنا. فده زي بالظبط السايكل اللي احنا عملناها في بروجكت الفاندامنتال لو انتوا فاكرين. طيب السي يو بي الاختلاف بتاعه عن الافشنسي ان هو ساعات بيبقى اكبر من واحد، احنا مستخدمينه اساسا لان دي الحاجه اللي في الطبيعه ممكن تبقى اكبر من واحد، الافشنسي ما ينفعش تبقى اكبر من واحد. طب ليه هي بتبقى اكبر من واحد؟ لان احنا بورك قليل نقدر ان احنا نطلع هيت كبيره، على عكس الافشنسي. على عكس الافشنسي ليه؟ ان احنا بنبقى داخلين الهيت كتير جدا عشان نطلع ورك قليل، مثلا لو احنا شغالين على توربين او حاجه زي كده. لكن السي او بي احنا ممكن ندفع ورك قليل ونطلع بيه كيو كبيره، عشان كده السي او بي ساعات بيتخطى الواحد. لو السؤال ده جه في دماغك يعني. بس انا حبيت بس اشرحها عشان تبقى انت فاهمها، عشان لو ما لحقتش تحفظ مثلا القوانين، هي قوانينها بسيطه ان شاء الله يعني، زي ما قلت لك هي قانون سي او بي بس هو اللي انت بتتعامل بيه في الاثنين. وتبقى فاهم بس دي جت منين، عشان لو نسيت في الامتحان تبقى فاهم الدنيا، فتقدر ان انت ايه تكون القانون بنفسك. بس ان شاء الله اكون فدتكم يعني.